Bonjour les économistes, bienvenue sur l'économie au lycée. Alors je vous retrouve pour une nouvelle vidéo. هاد المرة, je vais voir avec vous la fameuse question de synthèse. Donc la synthèse d'économie générale. كما كتعرفوا كاملين سواء الناس ديال سيونس ايكو ولا الناس ديال جيستيون كونطابل لا كيسيون دو سانتيز كاينه في السوجي ديالكم دونك ابار لاني ديرنيير اللي كانت اون اكسبسيون وما تحطاتش لا كيسيون دو سانتيز في الامتحان دونك راها ديما كاينه وهذا العام ان شاء الله راكم تكونوا شفتوها في الكادر ريفيرونسيال راها لا كيسيون دو سانتيز الي لا سوا في ليكونومي جينيرال سوا في لورغانيزاسيون المهم في هاد لا فيديو غنخدم معكم لا سانتيز ديكونومي جينيرال وكاو بغيتو لا سانتيز حتى هي ديال لورغانيزاسيون قولوها لي في لي كومونتير وانا سون بروبليم ندير غير نوجدها لكم ونبارطاجيها معكم. الوغ كيما قلت سي اون كيسيون اللي ديما كاينه بالنسبه للناس ديال سيونس ايكو راه كتمشي دي فوا حتى ل5 النقط غير هنا في هذا الكادر ريفيرونسيال شفت هذا العام بانهم دايرين حداها غير 3 بوين دونك جو نو سوي با سور واش غادي يخليو لها غير 3 بوين ولا غادي تقدر تمشي حتى ل 5 بوين. بالنسبه للناس ديال جي سي راه ديما كتكون 3 بوين. الوغ كو سو سوا 3 ولا 5 ديال النقاط راه ما ساهلينش في ليكونومي جينيرال راه ما ساهلينش وبيان سور راكم عارفين راه كتضرب في المعامل خصوصا سيونس ايكو اللي المعامل 6 داكوغ. دونك اللي خص يكون هو ان هاد لا كيسيون تفهم لا ميثودولوجي ديالها هي عندها لا فورم دونك شكلا كيفاش خاصها تكون بريزونطي وعندها لو فور سا فو دير في المضمون شنو خاص يكون فيها. الوغ خديت لكم لا فوتو من لو كادر ريفيرونسيال اللي يلا خرج داكوغ باش نوريكم فيه لي زيتاب ديال لا سانتيز. دونك نبداو بلا فورم synthèse argumentée. Il s'agit d'une synthèse argumentée à présenter suivant le plan ci-après. Donc le plan qui m'égale la forme. C'est une sorte de production écrite. Donc خاص comme introduction, développement, conclusion. غير كل وحده من هادو شنو خص يكون فيها لداخل. بالنسبه للانترودكسيون فيها 4 étapes très très importantes وبربعه بهم خاصهم يكونوا une accroche, une définition, une problématique et le plan. 4. Après كاين le développement فيه des parties ou des sous-parties avec transition. Les parties c'est-à-dire كنديرو grand 1 grand 2 الا كان le sujet فيه c'est-à-dire بزاف ديال الحاجات صغار بزاف ديال لي بارتي راه كتقدر دير مثلا غران 1 ودير فيها لداخل بوتي 1 بوتي 2 ودير غران 2 ودير فيها بوتي 1 بوتي 2 داكور. غير هنا سي با توجور لو كا جينيرالمون كتكون غران 1 غران 2 غران ماكس كتقدر تكون عندكم مثلا غران 1 فيها بوتي 1 و بوتي 2 وعاد كاينه غران 2 avec transition ça veut dire ضروري كتلعبوا بلي liens logiques كتستعملوا donc des mots et des phrases pour passer d'un paragraphe à un autre d'une idée à une autre. وبالنسبة la conclusion كيكون فيها un récapitulatif c'est tout simplement une phrase pour résumer ou une ouverture ou un jugement يعني vous donnez votre point de vue على هذيك الحاجة اللي هضرتوا عليها في le sujet. Donc l'énoncé de la compétence dépend de la nature du contenu à évaluer, abordé dans la partie ou le sujet. بالنسبة la correction ديال هاد la synthèse هادي كما قلت كتحتار la forme ou le fond. دونك اي بلاصه ولا اي بارتي من هادشي اللي كاين هنا نقصات راه النقط ديالها كيمشيو. نشرح لكم كيفاش كتصحح لا سينثيز. لا سينثيز كتصحح اون ديتاي c'est-à-dire تجي انا الانترودكسيون عندك لاكروش عليها اون نوت دي بوين دونك لاكروش درتيها راه عندك لي بوين ديالها ما درتيهاش مشاو لي بوين ديالها. لا ديفينيسيون درتيها كاين لي بوين لا بروبليماتيك لو بلان les parties les sous-parties la conclusion la phrase pour récapituler l'ouverture donc كل حاجه كتصحح بوحدها داكوغ. كاين كلام اللي كيقول لك راه لا سينثيز راه ما كتقراش ولا راه كيقرا غير الانترودكسيون ولا ما كاينش هاد الهضره. نورمالمون لا سينثيز كتصحح كامله ولو بروف كيبقى غادي دقه دقه كيصحح كل حاجه لقاها كيعطي ليها لا نوت ولا لي بوين ديالها.
d'accord. Alors نمشيو ندوزو plus de détails. دابا ها نتوما قدامكم les parties ou les étapes obligatoires اللي خاصهم يكونوا في لا synthèse. ماشي دابا نهضر لكم على لو contenu كل بارتي شنو غيكون فيها ومنين غتجيبوا داكشي. Alors, introduction, accroche. L'accroche, بعدا شنو هي؟ C'est la première phrase de l'introduction, c'est la première phrase de la synthèse اللي كتبداو بها. Donc, elle doit être, donc c'est une phrase qui doit être bien présentée, مقادة, ou qui va permettre d'aborder le sujet, انك تبدا le sujet, d'accord, ou attirer l'attention du lecteur. جوج ديال الحاجات. Alors, منين غنجيبو هاد l'accroche؟ La plupart du temps هاد لاكروش كتكون كاينه واحد الجمله اللي تقدر تستعملوها كوم اكروش كاينه في لو سوجي. الوغ تتكون مكتوبه هي لا فراز لا بروميير فراز ديال لو سوجي ديال لا سينتيز اللي كيعطيوكم، ولكن راه بزاف ديال لي بروف فاش كيكونوا كيصحوا ما كياخذوهاش، كيقول لك التلميذ ما دارش ان ايفور باش يدير لاكروش راه خداها من السوجي. دونك انا جو فو كونساي ديفيتي هذيك لا فراز اللي كتكون في لو سوجي. انا دايره لكم هنايا في هاد لا فيديو غندير لكم ان اكزامبل ديال اون سانتيز وغادي نوريكم هاد لاكروش اللي كاينه في لو سوجي. الوغ من الاحسن ملي غنجيبوها من لي دوكيومون. وما اصلا في لا سانتيز تيقول لك في السوجي ا بارتير دو فو كونيسانس اي دي دوكيومون. دونك لقيتي عندك شي حاجه في راسك عارفها ولا بغيتي ديرها في لاكروش ديرها، سينو راه لي دوكيومون اللي كيكونوا عندك كتقدر تاخذ منهم اون اكروش. تقدر تكون اون فراز مكتوبه مزيانه دونك كتقول تتهضر على هذاك لو سوجي اللي انت غتهضر عليه. تقدر تكون ان شيفر ولا دي شيفر اللي معطيين تستعملهم. تقدر انت تاخذ هذاك لو شيفر ودير له اون ليكتور، داكوغ. تقدر دير اون فراز جينيرال باش دوز لهذاك، مثلا غتهضر على ان بروبليم اللي هو لو شوماج، دونك باش دوز للشوماج قول بان في المغرب او ماروك il y a beaucoup ولا l'économie marocaine souffre de beaucoup de dysfonctionnements à titre d'exemple ولا entre autres le chômage. تتبدا بواحد الفكره عامه ودوز لهذاك الحاجه اللي انت باغي تهضر عليها اللي مطلوبه لك في لو سوجي، داكوغ. دونك هذه لاكروش جينيرالمون جو بريفير ان التلاميذ ياخذوها من لي دوكيومون. دوزيام ايتاب اللي هي لا ديفينيسيون. لا ديفينيسيون ديالاش؟ ديال هذاك لو تيرم كلي اللي عندكم في لو سوجي. عطيت دابا ليكزامبل بلو شوماج، الا كان لو سوجي كيهضر على لو شوماج دونك فو دوفي ديفينير لو شوماج. كيفاش خاصها تكون هاد لا ديفينيسيون؟ خاصها تكون ايكونوميك وخاصها تكون كلير بريسيز. ماشي تجي تبقى تقول لي لو شوماج سي ان بروبليم سي ان فينومين غراف. لا، خاص لا définition تكون économique précise. C'est un dysfonctionnement ou là c'est un déséquilibre sur le marché du travail causé par l'offre du travail qui est supérieure à la demande du travail. D'accord. Donc la définition الله يرضي عليكم تكون précise. ملي كنجيبوها من لو كور كتكونوا حافظينها. هنا فين كتبان l'importance ديال الحفاظه ديال les définitions حيت كنحتاجوهم هنا في la synthèse. C'est bon, on a accroché. On va définir le mot-clé le sujet, puis on va passer à la problématique. شنو هي la problématique؟ la problématique هي الإشكالية، هي علاش تناقشوا هذا الموضوع، هي اللي كتبين الأهمية ديال le sujet. Donc la problématique c'est une question. هاد la question on va la poser، شوفوا شنو كتبت، sur la deuxième partie du sujet. حنا غادي نخدم معكم ليكزامبل كيما قلت لكم. تيقولوا لك دير هاد الحاجه ودير هاد الحاجه ودير هاد الحاجه في لو سوجي، ولكن لو فيف ولا لو كور دو سوجي راه هو اللي كيكون مطلوب في لا دوزيام بارتي، هو لو دوزيام ولا لو تروازيام ترافاي كي اي دوموندي او نيفو دو فوتر سوجي. دونك ملي غادي تحطوا لا بروبليماتيك غادي تطرحوا لا كيسيون، ما غاديش تبقاو تقولوا دي كيسيون سيتادير شنو هي هادي او شنو هي هادي او شنو هي هادي كاع داكشي اللي طلبوا لكم في لو سوجي. لا، la question de la problématique c'est une question importante اللي كتطرح على la partie importante du sujet. d'accord. احنا غنشوفوها في l'exemple. alors كما قلت غدو la définition غادي تدير بوان ملي تسالي لا ديفينيسيون ديرو tout simplement alors وطرحوا لا كيسيون كيلي كذا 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 بوان d'interrogation. d'accord.
ساليتي درتي بوان دانتيروغاسيون غترجع للسطر غادي دوز لو بلان. لو بلان غتكتب هاد الجمله اللي كاتبه انا بالضبط. pour répondre à cette question on va traiter 3 بوان خليتها خاويه على حساب داكشي اللي طلبولك في السوجي. on va traiter هاد الحاجه ولا هاد لو بوان dans la première partie et تقول لو بوان الاخر اللي مطلوب منك دون لا دوزيام بارتي. هاد الجمله تكتب كما هي والبلاصه ديال لي بوان الفراغ تعمروها بداك الشيء اللي مطلوب لكم في لو سوجي. داكوغ فوالا دونك انتروداكسيون accroche définition problématique et plan. ساليتو l'énoncé ديال لو بلان ديالكم. vous passez au développement. le développement هو دونك لا دوزيام بارتي ديال لو سوجي هو اللي فريمون كنجاوبو فيه على لي كيسيون اللي على لا كيسيون ديال لا بروبليماتيك وكنتبعو فيه لي زيتاب اللي درنا في لو بلان. دونك غادي دير غران 1 وهادو تيتكتبو ما تنكتبوش انتروداكسيون اكروش ديفينيسيون بروبليماتيك ديفلوبمون هادشي ما تيتكتبش ولكن ملي كتسالي لو بلان ديالك وكترجع للسطر كدير غران 1 كتبوها غران 1 وكتكتب فيها لو بروميير طرافاي دوموندي بار لو سوجي. وهنايا كنشوفوا لي فيرب احنا غادي نشوفها معكم في ليكزامبل. كتشوفوا لي فيرب اللي عندكم في السوجي طالبين لكم مونطري كاركتيريزي داكشي اللي مطلوب لكم هو اللي غادي ديروه هنايا بلوردر اللي مطلوب في لو سوجي. وملي غادي تساليو هنا غادي دوزو لغران 2 عاوتاني غتكتبوا غران 2 وتكتبوا هذا le deuxième travail qui est demandé par le sujet. غادي ديروا لو تيتر ترجعوا للسطر ديروا اون فراز مثلا. alors je donne un exemple كيما كان هضرت على لو شوماج نقولوا مثلا غران 1 فيها لي كوز دو شوماج. ملي غادي دير نتايا هنايا غران 1 لي كوز دو شوماج او ماروك غترجع للسطر غتقول مثلا au Maroc le chômage a plusieurs causes وتبدا premièrement deuxièmement troisièmement d'abord. شوفوا راني كتبت لكم هنا واحد attention pas de tirer. vous devez rédiger un paragraphe en utilisant les liens logiques. راه شي مرات لي كوريجي اللي كيكونوا عندكم مع لي ناسيونو في دوك الكتوبه ديال الامتحانات ولا سوغ انترنيت راه كيكونوا دايرين دي تيري. اتونسيون راه هما مقبولينش هادوك لي تيري خصكم تكتبوا ان باراغراف. دونك عندك لي كوز دو شوماج غتقول دون بار كذا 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 وتعطي لا بروميير كوز ودوطر بار اون ا كذا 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 تعطي لا دوزيام كوز. ensuite puis alors il درتو مثلا d'abord puis ensuite premièrement و deuxièmement. المهم تستعملوا لي ليان لوجيك حتى باش ترتبوا هذوك لي زيدي اللي عندكم با دو تيري ما ديروش لي تيري. داكوغ فوالا ساليتوهم ديال غران 1 ديروا بوان رجعوا للسطر ديروا غران 2 ديروا لو تيتر مثلا لي سوليوشن ديال لو شوماج وغادي تقولوا عاوتاني لو ماروك essaie de faire face à ce phénomène. Donc d'une part داروا كذا وكذا وكذا d'autre part شنو عاوتاني داروا وكتعطيو دونك داكشي اللي خديتو من لي دوكيومون. ملي كنجيبو هاد لي زانفورماسيون اللي في غران 1 وفي غران 2 بجوج بهم كنجيبوهم من لي دوكيومون اللي عطينا هما في لو سوجي. داكوغ دي دوكيومون اللي عطاوكم هما اللي كتاخدو منهم هاد المعلومات. بيان سور كانت عندكم شي حاجه عاقلين عليها من لو كور عارفينها متاكدين منها راه كتقدروا تزيدوها. سي بون دونك اخر حاجه هي لا كونكلوزيون. وباش يبان بانكم فريمون ساليتو كتكتبوا لا كونكلوزيون ما فيها بس ديروا ان لين لوجيك واضح pour conclure à titre de conclusion en guise de conclusion باش هذاك اللي كيصحح كيعرف بانك tu as terminé virgule. ديروا une phrase pour résumer كما قلنا هنا ها هي récapitulatif. مثلا غادي تقولوا d'après ce qu'on vient de voir تقدروا لا phrase ديروا فيها غير تجمعوا فيها هاد لو تيتر ديال غران 1 و غران 2. D'après tout ce qu'on vient de voir, le chômage a plusieurs causes et le Maroc essaie de trouver des solutions à ce phénomène. D'accord? Le Maroc a proposé beaucoup de solutions pour ce phénomène. Ça fait on a résumé. Après, كاين l'ouverture ou là le jugement. دونك هنا l'ouverture خاصة اون فراز اللي كتبين بانك انت فاهم لو سوجي وعارف بان هاد لو سوجي راه مرتبط بدوطخ سوجي. داكوغ دونك سوا كتربط لو شوماج تقول مثلا شنو علاقة لو شوماج بلا كرواسونس باغ اكزومبل
d'accord. ولا تقدر تقول واش هاد الشيء مثلا jugement تقدر تقول est-ce que c'est suffisant, est-ce que les actions qui ont été mises en place par le Maroc sont suffisantes, y a-t-il pas d'autres choses à prévoir. Voilà, donc يا إما طرح une question دير طرح une question باش تقول دير ان جوجمون تبين بان داكشي اللي دار ماشي سوفيزون ولا نقدروا نخدموا على حاجه اخرى. مثلا عطاوك هما دي سوليسيون بلا بوليتيك بودجيتير، انت تقدر تقول وعلاش ما نديروش نشوفوش لا بوليتيك مونيتير، كيفاش انه تقدر تعاوننا لا بوليتيك مونيتير بور لوتي كونتر لو شوماج. داكوغ، عطاوك هضرولك على البوليتيك بودجيتير ولا مونيتير اللي هما دي بوليتيك كونجونكتوريل، تقدر تطرح السؤال تقول لهم علاش ما نخدموش ولا نقلبوا على دي سوليوشن ستركتوريل، دي بوليتيك ستركتوريل اللي يدفعونا في هذا لو شوماج هذا. D'accord? Donc, une phrase pour ouvrir le sujet. Voilà, ها حنا سالينا le sujet ديالنا. D'accord? Alors, نشوفوا un exemple باش ما نخليوش هاد الهضرة هادي غير هكا. خديت لكم هذا ديال سيونس ايكو، جو كخوا هذا ديال 2019. La croissance économique au Maroc. Alors, la petite différence اللي كاينة au niveau de la synthèse ما بين سيونس ايكو و جي سي من غير النقط هي أن سيونس ايكو دايرين لكم دوسيي بوحدو، ها هو لو دوسيي 3 كيعطيوكم لي دوكيومون خاصين بلا سينتيز وتيعطيوكم معاهم لو سوجي. داكوغ، مثلا ها هو هذا هانتوما كتشوفوا 4.25 بوين. بالنسبه للناس ديال جي سي كيعطيوكم غير دو دوسيي، مع واحد لو دوسيي غالبا لو دوسيي الثاني كيكون دايرين لكم لا كيسيون دو سانتيز، يعني لي دوكيومون ديالها كتكونوا ديجا قريتوهم وديجا جاوبتوا على لي كيسيون ديالهم وكتخدموا ديك الساعه لا سانتيز ابري. الوغ نشوفوا هاد لا سانتيز. هانتوما عندكم هي كتهضر على لا كرواسونس ايكونوميك او ماروك. كاين دوكيومون 8، دوكيومون 9، دوكيومون 10 اي دوكيومون 11. الوغ دونك كوتي ديال لا ميثودولوجي، قبل ما تقراو هاد لي دوكيومون سيرو قراو لو سوجي. الوغ question de synthèse. Ces dernières années, la croissance économique au Maroc peine à prendre de l'élan, malgré les différents efforts entrepris dans ce sens. Donc le sujet qui est la croissance économique, وقالوا لكم هنا في les dernières années la croissance économique au Maroc peine à prendre de l'élan، يعني عندها تتلقى صعوبة باش تلانسا. D'accord, صعوبة باش تطلع. La croissance économique augmente difficilement malgré les différents efforts entrepris dans ce sens. مع ان المغرب دار بزاف ديال les efforts ولكن la croissance ما كتزيدش. alors قلت لكم قبيله هنايا في لاكروش انكم تجيبوها من لي دوكيومون، وقلت لكم بانها تقدر راها كاينه في لو سوجي. دونك شوفوا هاد لا فراز الاولى راها سي اون تري تري بون اكروش، ولكن المشكل انه كما قلت لكم كاينين المصححين اللي ما كيقبلوهاش. دونك قراوها، هانتوما غادي تاخذوا منها فكره، يا اما تمشيو تقلبوا على وحده اخرى اكروش وحده اخرى في لي دوكيومون، ولا على الاقل هذه بدلوا فيها شي شويه وعاد ديروها. دونك اون ايفيت اننا ناخذوا هذه كما هي. Je continue. Tout en caractérisant, d'abord هنا غيبدا le travail demandé. Tout en caractérisant le modèle de croissance économique adopté par le Maroc. لاحظوا هذاك الشيء اللي مطلوب واللي مهم ها هما تيكتبوا لكم en gras. Tout en caractérisant le modèle de croissance économique adopté par le Maroc. 3 caractéristiques تيسهلوا عليكم كيقولوا لكم كاع حتى بالضبط شنو بغاو. دونك انت غتمشي تقرا لي دوكيومون، اول حاجه خاصك تلقاها هما لي كاركتيرستيك ديال لا كرواسونس ايكونوميك دو ماروك. خاصك 3 كاركتيرستيك. داكوغ. الوغ انا كيسيون ميثودولوجي كنصحكم انكم تاخذوا في 3 فلوريسون يكونوا عندكم لي كولور. اول حاجه تتقرا السوجي كتبدا تشوف لو طرافاي دوموندي. دونك كاركتيريزون ها هو هذا هما ديجا دايرينو اون غرا، نتا عاود لونو caractéristiques ديالاش 3 caractéristiques ديال le modèle de croissance économique au Maroc. هل الأول غنكمل montrer ses limites. 4 limites. دونك ها الحاجة الثانية اللي مطلوبة 4 limites ديالاش ديال le modèle de croissance économique. alors غناخد الفلوريسون الثاني وغادي نلون هادي les limites de
du modèle de croissance économique au Maroc. Kemmel est proposé en expliquant 3 solutions susceptibles de stimuler la croissance et à limiter les défaillances de ce modèle. Donc, proposer en expliquant. طلبوا منكم عاوتاني الفلوريسون الثالث proposer en expliquant. Donc, tu dois proposer et tu dois expliquer 3 solutions. 3 ديال الحلول اللي ممكن انها stimuler, c'est-à-dire تزيد لنا في la croissance économique et limiter les défaillances de ce modèle. نقصنا من les problèmes هاد les limites 4 limites اللي لقينا. شنو هما les solutions اللي يقدروا ينقصوا لنا من هاد les limites وهاد les problèmes. دونك لاحظوا السوجي هنايا راه فيه 3 ديال الحاجات. خصنا les caractéristiques, خصنا les limites وخاصنا les solutions. دونك باينه هنا وشنو قلنا حنا كنديرو غران 1 وغران 2 ما كاينش غران 3. دونك غران 1 اش غادي نديرو فيها؟ غادي نديرو فيها لي كاركتيرستيك الاولى حيت غير 3 وغادي نديرو فيها لي ليميت. داكوغ دونك غران 1 غنديرو فيها لي كاركتيرستيك ولي ليميت. وشنو قلت لكم غران 2 هي لا بارتي لا بلوز امبورطونط حيت حنا عرفنا شنو هما لي كاركتيرستيك حنا عرفنا شنو هما لي ليميت. شنو هو اللي مهم؟ Le cœur ديال لو سوجي هما لي سوليوشن. داكوغ دونك اللي قلت لكم قبيله لا بروبليماتيك ديال لو سوجي هادي c'est une question sur la deuxième partie du sujet. Donc هنا ملي غنجي انا نصاوب لا بروبليماتيك غادي نقول quelles sont les solutions susceptibles de stimuler la croissance et limiter les défaillances de ce modèle. D'accord? Donc لاحظوا وركزوا معايا تنحطوا لا كيسيون ديال لا بروبليماتيك على لا دوزيام بارتي ديال لو سوجي على غران 2 وغران 2 هنا هي لي سوليوشن. فوالا تيقولوا لكم votre travail doit respecter la forme usuelle du synthèse argumentée يعني introduction développement et conclusion. سي بون دابا خدينا وقتنا قرينا لو سوجي استعملنا لي فلوريسون فهمناه مزيان. قراو السوجي مره وجوج وثلاثه حتى تصاوبوا المسائل ديالكم في الوثائق في البغويون راك كتبتي غران 1 ها شنو غادي دير فيها لي كاركتيرستيك ولي ليميت. غران 2 راك غادي دير فيها لي سوليوشن. دابا عاد غادي نمشيو نقراو لي دوكيومون. دونك غنرجعوا هنا alors باش ما نطولش عليكم لا فيديو بزاف ما غاديش نقرا معكم لي دوكيومون. غادي تجيو هنا نتوما بشويه عليكم قراو لي دوكيومون وكتقراو لي دوكيومون باش بدوك لي 3 فلوريسون اللي صاوبتو بهم لو سوجي. دونك كتقرا منين يبانوا لك شنو قلنا حنا 3 كاركتيرستيك حتى كتقرا ملي تلقى لي كاركتيرستيك ديرهم بواحد اللون. زيد عاوتاني قرا تتلقى لقيتي لي ليميت غادي ديرهم بأون اوتر كولور. لقيتي لي سوليوشن ديرهم بأون اوتر كولور. اوكاو كاينه شي حاجه مثلا دي سوليوشن ولا قالوا لك 3 وانت ما لقيتيهمش كاملين في لي دوكيومون كتعرف بان راه خاصك تكمل شويه من راسك. هما لا بلوبار دو طون راه كاع داكشي اللي محتاجينو نتوما كيحطوه لكم في لي دوكيومون. اوكاو لقيتي شي حاجه اللي ما كاملاش ولا ما كافياش ولا حاول تشوف راسك شنو قريتي في لو كور وتكمل. Voilà. Donc les documents qui قلت لكم situation de l'activité économique au Maroc هنا غتلقاو les caractéristiques. Deuxième document, le modèle de croissance économique marocaine s'essouffle, donc عنده des problèmes. هنا غتلقاو les limites. Document 10, taux de croissance économique au Maroc en pourcentage. Donc ها هما تيوريوكم l'évolution ديال لا croissance économique au Maroc. تقدروا تستعملوها في هاد الشيء اللي قلنا دابا في لي كاركتيرستيك ان لا croissance elle n'est pas stable. تقدروا تستعملوها في لاكروش تقولوا انه من 2015 كيفاش كانت لا croissance كيفاش ولات. دونك تستعملوا هاد لي دوني هنا باش ديروا لاكروش ديالكم. Ou le document 11, le Maroc doit booster sa croissance économique. Booster, c'est-à-dire باش نحركوا la croissance, ça veut dire هنا كاينين les solutions. كل شيء غتلقاوه عندكم هنا في les documents. Voilà. Alors نبداو نشوف معكم هنا انا حطيت لكم الكوريجي ديال هذا لو سوجي واخا الصراحه راه ما مقتنعاش به 100% ولكن معليش غير باش نربحوا شويه د الوقت. Synthèse, introduction. نشوفوا دابا لاكروش. Depuis plusieurs années, la croissance économique marocaine souffre de plusieurs défaillances qui limitent son évolution et son amélioration. Face à ce constat,
Le Maroc a beau essayer de stimuler sa croissance en adoptant plusieurs mesures sans que ces dernières ne soient efficaces. Alors بشوية عليكم إلى رجعتوا قريتوا السوجي غتلاحظوا بأن هاد الجملة هي تقريبا نفسها هذيك الجملة اللي كتبين في السوجي في الأول، غير عاودوا قالوها بطريقة مختلفة، أنه سنين هادي. وهاد القضية ديال سنين هادي نقدروا راه تجيبوها من هاد لو دوكيمون اللي قلت لكم، هاد لو دوكيمون 10. داكوغ، هما هنا ما عطاوش دي شيفر، نتوما تقدروا تعطيو دي شيفر تقولوا بأنه regardez depuis 2015 la croissance économique n'a pas dépassé 4, le taux de croissance économique n'a pas dépassé 4,5%. Il est même, les prévisions pour 2019 étaient de 2,1%, donc un taux de croissance qui est faible. D'accord? احنا صوبنا l'accroche. Ensuite, لاحظوا شوفوا هاد 2 points يعني أن كل étape عليها les points ديالها. Ensuite, هما directement هنا في le corrigé قالوا quelles sont donc les solutions. Alors هنا شنو خاص؟ نرجعوا les étapes. هنا خاصة la définition ما داروهاش. Alors on doit définir d'abord la croissance économique. ندوزو نديرو la problématique. Alors pour définir la croissance économique, on va dire donc نرجعوا هنا l'accroche. Depuis plusieurs années, la croissance économique marocaine souffre de plusieurs défaillances qui limitent son évolution et son amélioration. Face à ce constat, le Maroc a beau essayer de stimuler la croissance en adoptant plusieurs mesures sans que ces dernières ne soient efficaces. ماشي ضروري نتوما تزوقوا كما كيزوقوا هما هنا و beau essayer de stimuler etc. Il suffit de dire بأنه مثلا depuis plusieurs années كما قلت لكم نخدموا بهذا le graphe هذا le taux de croissance économique n'a pas dépassé 4,5% avec des estimations et prévisions plus faibles en 2018 avec seulement 3,1% et 2019 avec seulement 2,1%. C'est bon. سالينا هنايا هاد لا فراز ديال لاكروش. اش غادي نزيدو عليها؟ غادي نقولو بوين لا croissance économique se définit comme. شنو هي لا croissance؟ هي l'augmentation de la richesse créée ياك. Elle est mesurée par quoi? Par le PIB. صافي هاد الجملة اللي ديرو تقدروا تقولوا la croissance économique se définit comme la variation positive ou l'augmentation de la richesse créée ou de la production des biens et des services dans une économie. كافية هادي. C'est l'augmentation de la production ou l'augmentation de la richesse créée. تقدروا تزيدوا تقولوا elle est mesurée par le PIB. D'accord, pardon, et le mesurer par le taux de croissance. نتوما عارفين بأن le taux de croissance هو le PIB 1 moins le PIB 0 sur le PIB 0 fois 100. صافي احنا درنا لا ديفينيسيون اللي هما هنايا ما داروهاش في لو كوريجي. دابا نمشيو لا بروبليماتيك. اش غادي نقولوا في لا بروبليماتيك؟ alors نرجعكم هنا. La problématique c'est une question sur la deuxième partie du sujet. نمشيو للسوجي. Deuxième partie شنو هي؟ في الاول قالوا لنا لي كاركتيرستيك ولا ليميت، ولا دوزيام بارتي اللي قلت لكم اللي هي مهمه هما لي سوليوشن. داكوغ، الوغ لاحظوا هنا كيل سون. دونك قلت لكم انا قبيله نتساليو لا ديفينيسيون، رجعوا للسطر وقولوا الوغ، زيدوا هنا واحده الوغ quelles sont les solutions à adopter par le pays en vue de générer une croissance économique et remédier aux défaillances du modèle de croissance économique. بحال ما كاينه في السوجي هنايا غادي نقولوا alors quelles sont les solutions susceptibles de stimuler la croissance économique et à limiter les défaillances de ce modèle. Point d'interrogation. صافي هذه هي la problématique. غنرجعوا للسطر ونديروا le plan. Pour répondre à cette question, nous allons dans un premier temps caractériser le modèle de croissance économique. ياك احنا نرجعوا للسوجي. اول حاجه غنديرو هي لي كاركتيرستيك اللي مطلوبين. alors nous allons caractériser le modèle de croissance économique au Maroc et mettre en évidence ses limites. d'accord. قلنا بانه grand 1 غنديرو فيها les caractéristiques ou les limites.
Et dans un deuxième temps, proposer 3 solutions à adopter en vue de stimuler sa croissance et limiter les défaillances de ce modèle. نرجع للسوجي نديرها معكم انا بطريقه سهله. في le plan غنقولو قلت لكم هنا قولوا pour répondre à cette question on va traiter les caractéristiques et les limites de la croissance économique au Maroc dans la première partie. On va traiter les caractéristiques et les limites de la croissance économique marocaine dans la première partie et on va proposer des solutions. On va proposer des solutions pour la stimuler dans la deuxième partie. بلا ما نعاودو هادي et à limiter les défaillances, des solutions pour la stimuler dans la deuxième partie. D'accord? Ou comme ça غادي نكونو كملنا l'introduction ديالنا بلي 4 étapes. Attention, بقاو تردوا البال مع لي كوريجي، الا كانت شي ايتاب ناقصه راه نتوما خاصكم ديروها وتردوا لها البال. C'est bon, c'est l'introduction دوزو لو développement. لاحظوها هما شنو داروا هنا. Grand 1, caractéristiques et limites du modèle de croissance marocain. Daro une phrase pour présenter depuis quelques années la croissance économique au Maroc aussi autour de 4%. Donc autour de 4% جابوها من داك le graphe اللي وريتكم. Un taux qui reste en deçà des attentes des décideurs marocains malgré les différents efforts déployés. Donc un taux اللي تيبقى قليل. C'est juste une phrase pour présenter les choses وصافي. Alors, جاو دارو petit 1 caractéristique du modèle de croissance marocain. 3 caractéristiques. لاحظوا كل caractéristique عندها النقطة ديالها. هانتوما 3 caractéristiques. كل وحدة مثلا هنا في الكوريجي ليها 1.5. d'accord. عاوتاني هنايا طلبوا 4 ليميت. ها هما 4 ليميت، كل ليميت عليها 1.5. داكوغ. دونك كل حاجه درتوها راكم كتاخدوا النقطه ديالها، ماشي تمشيو مثلا ما عرفتوش لشي حاجه وتخليو لا سينتيز كامله. درتي لانتروداكسيون ما عرفتيش جو سي با لانتروداكسيون خلي بلاصتها خاويه، ما عرفتيش لاكروش خلي بلاصتها خاويه، سير دير لا ديفينيسيون. ما عرفتيش لا ديفينيسيون سير دير لا بروبليماتيك. داكوغ. باش كل حاجه كتاخدوا عليها النقطه ديالها، واخا حاجه اخرى ما تعرفوهاش ولا ما ديروهاش. هنايا مثلا لقيتي لي كاركتيرستيك ديرهم، لقيتي غير جوج ديرهم، صافي داكشي اللي لقيتي ديرو. دوز عاوتاني لهنا لي ليميت لقيتيهم ديرهم، ما لقيتيهمش خلي لو تيتر وسير دوز لداكشي اللي جاي ابري. ماشي تسبحوا فيها كامله، لا، صيدوا فيها لي بوين، بوين هنا بوين هنا بوين هنا. دونك داروا بوتي تا فيها لي كاركتيرستيك جابوهم كلهم من لي دوكيومون. داروا بوتي دو فيها لي ليميت، 4 ديال لي ليميت حتى هما من لي دوكيومون. Après, مشاو le grand 2, solutions pour stimuler la croissance économique au Maroc, 3 solutions, وجاو عطاو les solutions. شوفوا هانتوما مثلا قالوا différentes opportunités s'offrent au Maroc. رجعوا هادي دابا دونك عطاو هنايا دي une solution ولا 2. جاو هنا قالوا en outre، donc زادوا une autre solution. de même لاحظوا l'utilisation ديال les liens logiques. de même زادوا عاوتاني d'autres solutions. داكوغ. تقدروا مثلا نتوما الا لقيتو اكثر من 3 اللي طالبين تقدر ديروا 3 ولا 4 ولا 5، ماشي مشكل الا زدتو على داكشي اللي طالبين. صافي اون فوا ils ont terminé هادشي ce qui a été demandé، مشاو لا كونكلوزيون. هما داروا بريف، انا جو بريفير ما نديرش بريف، شي ليان لوجيك واضح اللي هو سوا تقولوا ا تيتر دو كونكلوزيون ولا بور كونكلور ولا. قالوا le Maroc doit revoir son modèle de croissance afin de mieux servir les nouvelles exigences de la croissance économique. يعني أنه باش نشوفوا باش نحققوا de la croissance économique راه خاصنا نبدلوا بزاف ديال les choses et par conséquent garantir et préserver sa marche vers le développement. ربطوا la croissance économique بلو développement. علاش؟ لأنه باش نكونوا واحد دونك تطور خاصنا تكون عندنا لا كرواسونس ايكونوميك. ماشي ضروري طيح عليكم هاد الفكره ديال لو ديفلوبمون. الوغ ندير لكم هذا اون كونكلوزيون غادي نقدروا نقولوا d'après donc à titre de conclusion et d'après tout ce qu'on vient de voir, la croissance économique au Maroc reste insuffisante. Donc le pays ou les politiques économiques essayent donc à travers plusieurs actions de stimuler cette croissance économique, mais ces efforts restent insuffisants
Alors, pourquoi ne pas penser à d'autres politiques ou là, pourquoi ne pas penser à des politiques qui mettent le Congo à des politiques structurelles, d'accord, euh, qui vont stimuler la croissance économique à long terme, d'accord. Donc c'était juste un exemple d'ouverture اننا ما نبقاوش خدامين غير في هادشي ديال لو كور تيرم نقلبوا على شي حاجه اللي غتخدم لنا على لو لون تيرم. Alors voilà, donc malgré que كنقول ما غاديش ندير لكم des vidéos طوال ولكن à force d'expliquer tout casse طوال la vidéo donc je suis j'espère vraiment بأن تكونوا تبعتوا معايا بأنكم فهمتوا شوية هاد la structure ديال ou les étapes ديال la synthèse. Alors dernier conseil اللي نقدر نعطيكم اولا هاد لا سانتيز خاص تضبطوا لا ميثودولوجي تعرفوها الحاجه الاولى. ثانيا باش تولفوها خاصكم تخدموا شحال ما خدمتوا في القسم راه سي با سوفيزون. D'accord? La vidéo, c'est juste pour vous éclaircir les choses ou vous orienter. راه نتوما اللي خاصكم تخدموا تشدوا لي ناسيونال تشدوا لا سانتيز وتخدموها تقراو لي دوكيومون تخدموا لا سانتيز وتمشيو تشوفوا الكوريجي وتشوفوا راسكم شنو درتو شنو عرفتو شنو ما عرفتوش. حاجه اخرى لا جيستيون دو طون. لا سانتيز هادي شحال ماكسيموم نورمالمون خاصها تخدم في 20 مينوت الماكسيموم سي 30 مينوت الماكسيموم 30 مينوت راه بزاف راه جي سي راه عندكم غير 2 heures مازال سيونسيكو 30 مينوت على ريغور ولكن جي سي راه 20 مينوت 25 مينوت غران ماكس خاصكم تمشيو تخدموا شي لاخر. D'accord, donc la gestion du temps خاص تشدو السوجي في الدار وتخدمو تخدمو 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 وتشوفوا شحال تديروا ديال الوقت. اشاك فوا تنقصوا شويه اشاك فوا تنقصوا شويه حتى تلقاو راسكم قدرتوا ديروها في 20 مينوت. الوغ حاجه اخرى الناس ديال سيونسيكو كنصحكم انكم تبداو بلا سانتيز تشدوا لو دوسي ديال لا سانتيز هو الاول ملي تشدوا الامتحان ديالكم وتعزلوا هذوك الوريقات اللي فيهم الدوسي ديال لا سانتيز تعطيو هذيك نص ساعه ديالها تخدموها ياك وتحطوها في جنبكم وعاد تمشيو تخدموا الشيء الاخر. علاش؟ لان كتلاهاو مع لي دوسي الاخرين وكتبقاو تخدموا جو سي كو لي دوكيومون كتار ولو طرافاي افير كاين بزاف ديال لي كيسيون كتعياو كديكونسونطراو كتستريساو في الاخر دونك ما كتعطيوش لا سانتيز حقها. 5 بوين راه مهمه بزاف. الوغ جو بريفير تبداو بها. الناس ديال جي سي صعيب انكم تبداو بها ولكن جو بريفير انه غير تخدموا لي دوكيومون اللي مطلوبين لكم اللي عندكم في لا سانتيز ملي تخدموهم ديريكتومون ديك الساعه سيروا خدموا لا سانتيز ديالكم. سينو الناس اللي يقدروا يديروا هذه القضيه انهم يمشيو يقراو ديريكتومون حتى هما يقراو لي دوكيومون ديال اللي محطوطه عليهم لا سانتيز يمشيو يقراوهم هو الاول يعني ما غتبداوش السوجي من الاول نتوما بالخدمه اللي غيفرقوا عليكم الوراق غتمشيو تشوفوا لا سانتيز السؤال ديال لا سانتيز وتشوفوا محطوط على اين دوكيومون وغتمشيو ديريكتومون لدوك لي دوكيومون وتقراوهم هما الاولى وتخرجوا لهم لو طرافاي افير ديالهم وتخدموا لهم معاهم لا سانتيز وتحطوا هادشي دو كوتي وعاد تمشيو تخدموا الشيء الاخر من الافضل. لان لا سانتيز ملي كتكون كتغيديجي خاصك لا كونسونطراسيون وهذيك لا كونسونطراسيون في الاخر ديال الوقت ديال الامتحان ما كتبقى لكمش كتكونوا ستريسي كتكونوا عييتوا كتكونوا كتسربيو باش شحال من حاجه مازال ما درتوهاش دونك لا سانتيز هي اللي كتاكل العصا ما كديرش كوريكتومون. دونك جو فو سويت فريمون بون شانس كنتمنى ان هاد لا فيديو تكون عجبتكم و دونك سي جامي يا دي كيسيون في لا ميثودولوجي ولا في لو فون ولا اي حاجه احتاجيتوها il suffit de me le dire au niveau des commentaires. راه كنقرا لي كومونتير ديالكم. الا مثلا شي حد طلب مني شي حاجه ولا وشاف بي انا مازال ما حطيتهاش سو فورم دو فيديو ولا راه كيكون غير كيسيون دو طون راه غير كنلقى الوقت راه كندير لكم داكشي اللي طلبتوا لي. alors voilà je vous remercie pour votre attention et à une prochaine vidéo ان شاء الله.